الوغ اتفقنا باش نكملوا لا سين 9 وصلنا لا باج 63 انتيغون، وصلنا لا باج 63 لا سويت ديال لا فيديو اللي تلاحت. الوغ هنا وصلنا لا باج 63 في انتيغون، وصلنا فاش لو روا كريون، الملك كريون خال انتيغون ما صدقش راه انتيغون هي اللي غادي تكون دفنات خوها بولينيس، تيسول فيها كيطرح عليها اسئله. الوغ قال لها سيت نوي هاد الليله لا بروميير فوا اول مره سيتي توا اوسي كنتي انت ايضا، يعني واش انت اللي دفنتي نيت؟ انتيغون وي سيتي موا، بطله ما غاديش تنكر، ما غاديش تمشي شي واحد يمشي ضحيه في بلاصتها، نو هي اللي ادت الواجب الاخوي، هي اللي غادي تكمل الواجب ديالها حتى غادي تموت، حتى غادي تعاقب بالموت، العقاب اللي حط الملك على اي واحد غادي يدفن بولينيس. اذا انتيغون لا بيتيت ايروين هي اللي دفنات خوها، اذا هي اللي غادي يطبق فيها القانون وغادي تنتحر في لا كافيرن داديس. وي سيتي موا، نعم كنت انا افيك ان بيتيت بيل دو فير، كنت انا بيل سي بالا حديديه، بالا الحديديه ديال بولينيس ملي كان صغير كان تيلعب بها في الرمله، كيدير بها لي شاتو دو سابل في لا بلاج، كان تيدير بها القصور الرمليه في لا بلاج، كان تيلعب بها. اذا هي باش دفنات خوها المره الاولى. الو قالت له افيك ان بيتيت بيل دو فير، بباله صغيره ديال الحديد، كي نو سيرفي ا فير دي شاتو، التي كنا نستعمل لعمل شاتو، قصور دو سابل، قصور رمليه سور لا بلاج على الشاطئ pendant les vacances خلال العطله. C'était justement l'appel de Polynice. هي كانت فعلا بالا ديال بولينيس. Il avait gravé son nom. حفر فيها اسمه بولينيس، ملي كانت ديك البالا عنده كان صغير تيلعب بها، حفر سميتو في القبضه ديال البالا، حفرها بالكوتو بالموس، دار بولينيس. Au couteau, elle a gravé son nom، حفر اسمه son nom, le nom de Polynice. Au couteau بالسكين sur le manche على القبضه ديال البالا، le manche ديال la pelle. C'est pour cela que je l'ai laissé près de lui. لأجل هذا تركتها جنبه. لهذا الشيء علاش خلت البالا جنب الجثة. Alors je la laissé، et l'apostrophe renvoie à l'appel، كتعود على l'appel. إلا قال لكم renvoie à quoi، راه c'est un objet شيء. renvoie à qui، راه إنسان. من السؤال غيبان لك الجواب، واش كيهضر على إنسان ولا جماد. إلا كان à quoi renvoie à quoi une chose. Alors un objet à quoi، على ماذا. إلا قال لك renvoie à qui، على من، إنسان، بيرسون. من السؤال غادي يبان لك الجواب، لأن السؤال تيكون فيه دائما شي حاجة، شي سين على الجواب. Je la laissais près de lui mais ils l'ont prise، ولكن أخذوها. l'ont il apostrophe c'est l'appel، البالا كتعود على البالا، renvoie à l'appel. mais ils l'ont prise alors la seconde fois. إذا المرة الثانية ملي داو ليها البالا باش غتحفر بضفارها وبيديها باش تعاود تدفن خوها. alors la seconde fois j'ai dû recommencer avec mes mains، خاصني يجب علي أن أعيد recommencer quoi l'enterrement، تعاود شنو، تعاود الدفن avec les mains باليدين. le gars on aurait dit une petite bête qui grattait، قال لي قلنا ربما شي حيوان يحفر، يعني ما غاديش يكون انسان جاي كيحفر، اعتقدنا راه شي حيوان كيحفر لان لو كور ديال انتيغون صغير، اذا قالوا راه غير شي طائر ولا اللي كيحفر. une petite bête qui grattait، حيوان صغير يحفر. هادشي اللي اعتقدوا الحراس، لان بعاد على الجثه وحاضنه من البعد، لان الريحه ديال لو كور طالعه والشمس بعدوا شويه على لو كور وتيشوفوه من بعد. ملي شافوا انتيغون كتحفر كتدفن قالوا ربما سي اون بيتيت بيت، شي حيوان صغير كيغطي يحفر. ميم كو بروميي كودي، حتى في النظره الاولى ديال العين. افيك لير شو، بالهواء الساخن، كي ترومبلي الذي يرتعش. لو كاماراد دي، الزميل قال لي الزميل ديالي قال مي نو سي اون بيت، ولكن لا انه حيوان، يعني ما ظنوش راه انسان، ما ظنوش راه انتيغون اللي كتدفن، قالوا ربما شي حيوان. Penses-tu que je lui dis c'est trop fin pour une bête؟ alors قال له أتعتقد أنني قلت له إنه رقيق باش يكون une bête، لأن أنتيغون فين، رقيقة، ماغر، رقيقة بزاف أنتيغون، نواغود وسمراء. قال له أتعتقد أنني قلت له c'est trop fin pour une bête؟
هذا رقيق باش يكون حيوان. c'est une fille إنها بنت. crayon c'est bien جيد. et on vous demandera peut-être un rapport. الجيد غنطلب منكم ربما rapport تقرير، ديروا له تقرير على هذا الشيء اللي وقع. لو كور تدفن المره الاولى والحراس 3 كاينين، لو كور تدفن المره الثانيه والحراس 3 كاينين، وشكون اللي دفن؟ انتيغون لا نياس دو روا كريون، بنت خت الملك كريون، لان جوكاست راه خت كريون وجوكاست هي ام انتيغون. On vous demandera peut-être un rapport tout à l'heure. قالوا ربما غنطلب منكم واحد التقرير بعد ذلك. Pour le moment, laissez-moi seul avec elle. في هذه اللحظة خليوني وحدي معها. Elle c'est Antigone. Conduis ces hommes à côté. هو يقول لو باج ديالو الملك طلب من لو باج ديالو، قلنا لو باج هو داك الرفيق النبيل ديال الملك. الوغ واحد الولد صغير دائما مرافق ديال الملك سميتو لو باج. لو باج يعني ولد صغير من النبلاء. Alors, conduis ces hommes à côté petit. سق هؤلاء الرجال على جنب يا صغير. صغير كتعود على لو باج المرافق النبيل ديال الملك. لاش سوقهم على جنب؟ باش إلا اقتضى الحال يقدر يضحي بهم يقتلهم بثلاثة باش ما يعرفش الشعب بلا راه أنتيغون هي اللي دفنات. هذا هو علاش الملك باغي يحتفظ بالحراس 3 على جنب، وطلبها من لو باج قال له سير سوقهم على جنب، سوق هذا الرجال ب3 على جنب بوتي، يعني باش الا ما تسمعاتش الخبار بلا راه انتيغون اللي دفنات يضحي بالحراس ب3 باش ينقذ انتيغون بنت اختو. ولكن انتيغون بطله ما غتبغي حتى شي واحد يمشي ضحيه في بلاصتها، اذا غتبقى تادي الواجب حتى الاخر جيسكو بو. اي كيل ريست او سكري. قال لي سوق هاد الرجاله ب3 على جنب يا صغير. اي كيل ريست او سكري، يبقاو في سر ما يعرف خبارهم حتى شي واحد. جيسكا سو كو جو ريفيان لي فوار، الى ان اعود لاراهم تنشوف اش ندير معاهم. لو غارد faut-il lui remettre les menottes chef؟ هل يجب ان اضع لها لي مينوت؟ يعني واش ندير لها المينوط الشيف؟ لوي هنا كتعود على انتيغون. واش نعاود ندير لها لي مينوط الشيف؟ crayon non. Alors les gardes sont sortis précédés par le page. الحراس عطانا جون انول الكاتب دخل بلا ديداسكالي. لا ديداسكالي هي اللي كتوري لنا الوضعيه ديال لي بيرسوناج سور لا سين. alors قال لك هنا les gardes sont sortis précédés par le petit page. الحراس خرجوا مسبوقين بالمرافق النبيل. Créon et Antigone. Créon الملك وأنتيغون sont seuls l'un en face de l'autre. Créon et Antigone وحدهم، الواحد أمام الآخر، يعني يوقفوا فاس فاس. غادي توقع واحد لاتصيغاد طويلة بيناتهم، يعني باش يحاول يقنع الملك، يقنع بنت اختو أنتيغون باش تنكر الدفن بلا راه دفنات خوها باش يحاول ينقذها. غادي نشوفوا لا سين ديال أنتيغون مع خالها الملك خيون في مواجهه بيناتهم. الوغ من اطول لي سين في انتيغون، من اطول لي سين اللي في هاد لا تراجيدي. الوغ هنا فاش غادي يبقى الملك مع انتيغون سالت هنا لا سين ديال الحراس فاش جايبين انتيغون. لا فيديو اللي غتنزل غادي ننزل لك فيهم، ننزل فيها الشرح ديال لا سين ديال انتيغون وكريون، واخا بوحدها فيها الشرح ديال ساعه ونص، سين فيها ساعه ونص. غادي نحاول نقسمها باغ دي فيديو باش توصل لكم. ديروا صابوني باش يوصلكم لي فيديو. الوغ وقفت هنا انتيغون، غادي ننزل واحد الشابيتر ديال لو ديرني جور دا كونداني. الوغ غادي نشوفوا الشابيتر ديال لو ديرني جور دا كونداني، غادي نشرحوه، ومن بعد غادي نبدا معكم لا بواط ميرفي. دوما ان شاء الله غادي نزيد دي شابيتر ديال لا بواط ميرفي اللي عندكم فيها بعض الغموض، كاين اللي ما قاريهاش، ومع الكونفينمون ربما تقدر تكون لا بواط ميرفي هي اللي غتكون في الريجيونال، ما عارفينش لحد الان علاش كنخدم معكم دابا الرموات كاملين. بون كوراج et à tout à l'heure.